إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، اعلموا أن الله تعالى يحب من عباده أن يشكروه على نعمه التي أنعم بها عليهم، وأن يحمدوه سبحانه، لأنه هو المنعم عليهم وهو المتفضل عليهم، وهو الذي ينزل الخيرات والبركات ويجزل العطايا والهبات، بل إن النعم كلها من الله. قال سبحانه: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال سبحانه: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. عباد الله، إن من نعم الله العظيمة علينا نعمة الأمن. هذه النعمة التي لا يمكن للإنسان أن يعيش بدونها، فكيف يهنأ الإنسان بالعيش إذا فقد الأمن؟ وكيف يقيم دينه من فقد الأمن؟ وكيف يطلب رزقه من فقد الأمن؟ وكيف يهنأ في بيته من فقد الأمن؟ فالأمن عباد الله نعمة من أجل النعم، والناس عن شكرها في غفلة. والنعمة إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت، فقيدوا هذه النعمة بشكر المنعم سبحانه وتعالى ليحفظها عليكم. قال سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقد كانت أول دعوات إبراهيم عليه السلام لربه جل وعلا أن يبسط الأمن في البلاد، بل وقدمه حتى على التوحيد لأهميته في حياة الإنسان. فقال عليه السلام في دعوته: رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. أيها المسلمون، نعمة الأمن من أعظم نعم الله على عباده، وحقيق بها أن تشكر وتذكر ويذكر بها ويحافظ عليها. قال سبحانه: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. ولا بد لنعمة الأمن عباد الله، لا بد لنعمة الأمن أن تقابل بالذكر والشكر. قال سبحانه: فإذا أمنتم فاذكروا الله. وقال سبحانه: وأمر سبحانه بالإكثار من طاعته شكرا لنعمة الأمن. فقال سبحانه وتعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال رسولنا صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. الله أكبر! من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فما أعظمها من نعمة وما أكرمها من عطية. ونسأل المولى جل وعلا أن لا يذيقنا بعدها لباس الجوع والخوف، وأن يرزقنا شكرها، إن ربي رحيم ودود. أيها المسلمون،
ما شرعت الحدود الحازمة العادلة في الإسلام إلا لتحقيق الأمن في المجتمعات، وإذا اختل الأمن تبدل الحال، ولم يهنأ أحد براحة البال، فتهجر المساجد ويمنع المسلم من إظهار دينه، وتنقطع سبل الدعوة، ويقل وصول الخير إلى الآخرين، ولا توصل الأرحام، ويئن المريض فلا دواء ولا طبيب، وتختل المعايش، وتهجر الديار، وتفارق الأوطان، وتتفرق الأسر، وتبور التجارات، ويتعسر طلب الرزق، وتسلب الممتلكات، ويسود الظلم، وتقتل النفوس البريئة، وترمل النساء، وييتم الأطفال، ويظهر الفقر، ويظهر الجهل، وتكثر المخاوف. قال سبحانه: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. قال القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره: سمى الله الجوع والخوف لباسا لأنه يظهر عليهم من الهزال وسوء الحال ما يجعله كاللباس، فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سمى الله الجوع والخوف لباسا لأنه يظهر عليهم من الهزال وسوء الحال ما يجعله كاللباس، نسأل الله السلامة والعافية. وإن من أكبر نعم الله علينا أيها المسلمون أن حفظ لنا أمننا في هذه البلاد المباركة، وجمعنا تحت راية واحدة، وألف بين قلوبنا، ومن علينا بالسمع والطاعة لولاة أمرنا بين دول تتطاحن، ونار الفتنة فيها تأكل الأخضر واليابس، دماء تراق ورقاب إلى الموت تساق، يقتل الأبرياء ويهدم البناء وتمزق الأشلاء، بلاء وأي بلاء. والأمن نعمة، الأمن نعمة لا يعرفها إلا من اكتوى بنار الخوف. الأمن نعمة كبيرة جليلة عظيمة لا يدركها ولا يستشعر بها إلا من اكتوى بنار الخوف والرعب والفوضى والغربة والتشريد. وانظروا إلى من حولكم، انظروا إلى ما تنقله وسائل الإعلام إليكم، واشكروا نعمة الله عليكم، آمنين في بيوتكم، آمنين في طرقاتكم، آمنين في بلادكم، آمنين على أولادكم، آمنين على أسركم، آمنين على أموالكم. وهذا من أكبر نعم الله عليكم، فقيدوها بالشكر عباد الله، قيدوها بالشكر، وقوموا بطاعة الله كما أمركم. قال سبحانه: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، ألا وإن لتحقيق نعمة الأمن أسباب مهمة، أسباب ينبغي للمسلمين أن يحققوها حتى يستتب لهم الأمن في ديارهم.
فمن هذه الأسباب عباد الله شكر الله جل وعلا على هذه النعمة، فبالشكر تدوم النعم، بل وبالشكر تزيد النعم. قال سبحانه: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والنعم إذا لم تشكر فإنها تزول عباد الله، ويحولها الله إلى قوم آخرين. فهؤلاء قوم سبأ أنعم الله عليهم بنعم عظيمة، أنعم الله عليهم بالأمن، وأنعم الله عليهم بالثمرات، وأنعم عليهم بالأرزاق الكثيرة، ولكنهم ما شكروها وملوا منها ولم يصبروا عليها فسلبها الله منهم. قال سبحانه: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. كانوا يسافرون ولا يحملون معهم الطعام لكثرة رزق الله لهم، وكانوا يسافرون في الليل والنهار لا يخافون أحدا إلا الله. أمن الله ديارهم وأغدق عليهم من النعم العظيمة. قال سبحانه: وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين، يعني يسيرون في الأيام ويسيرون في الليالي لا يخافون أحدا إلا الله، ولا يحملون معهم الأرزاق كما هو حالكم اليوم يا عباد الله، كما هو حالكم اليوم. ولكنهم لم يشكروا هذه النعم وملوا منها ولم يصبروا عليها، فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا، وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. جعلهم الله أحاديث لمن بعدهم وعبرة للمعتبرين، لأنهم لم يشكروا الله على نعمة الأمن. نسأل الله السلامة والعافية. ومن أسباب تحقيق الأمن عباد الله هو توحيد الله وإفراده بالعبادة والإكثار من الأعمال الصالحة والالتزام بشرع الله سبحانه. قال ربنا جل وعلا: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ومن أسباب تحقيق الأمن عباد الله هو الدعاء والتضرع إلى الله والابتهال إليه والانكسار بين يديه سبحانه. فقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال قال: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربنا وربك الله. فالدعاء سبب عظيم لتحقيق الأمن عباد الله، لأن الأمور كلها بيد الله والنعم كلها من عند الله، ينعم بها على من يشاء ويصرفها عمن يشاء. فاللهم أمن ديارنا، اللهم أمن ديارنا واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الأمان في الأوطان والصحة في الأبدان والعافية من الفتن والذنوب والأدران. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وأمن ديار المسلمين أجمعين، اللهم وأمن ديار المسلمين أجمعين. اللهم ارفع عنهم البلاء والكرب والمحن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بضعفاء المسلمين، اللهم ارفع البلاء عن إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي العراق وفي اليمن وفي الهند وفي سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنهم البلاء يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، وحد صفهم وقو شوكتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وردهم إلى كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.